السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا مع الدرس الجديد من قبل دار العروبة التابعة لمعهد الخليل الإسلامي ببهدرآباد كراتشي. نقدم إلى خدمتكم اليوم الدرس الثاني من فن الترجمة، يعني ترجمة نصوص الجرائد الأردية على مستوى الجرائد العربية. في الدرس الأول أنتم عرفتم لماذا نحن بدأنا هذه السلسلة الجديدة، لأن طلاب المدارس العربية وكذلك من له اعتناء باللغة العربية يعاني كثيرا في معالجة الجرائد العربية، وكذلك الكثير من المهتمين بالعربية من المدارس العربية أو من الجامعات، يعني الذين تخرجوا من الجامعات وعندهم شهادة دكتوراه أو شهادة MPhil، فهؤلاء يعانون عند الترجمة من الجرائد الأردية إلى الجرائد العربية. فنظرا إلى هذا نحن قمنا بهذا العمل، ونرجو منكم أن تتمتع سلسلتنا هذه بشعبية كبيرة، وكذلك نرجو منكم أن تقوموا بنشر هذه الفيديوهات وشاركوها مع غيركم، لأن الدال على الخير كفاعله. هناك حاجة كبيرة لبذل الجهود الجبارة في نشر اللغة وسائل الإعلام. فنتقدم إلى الدرس الثاني. الجملة الأولى: 22 امریکیوں سمیت 40 اتحادی فوجی ہلاک، درجنوں زخمی. اتحادی فوجی بمعنى قوات الحلفاء. 47 47 22 امریکی، 22 امریکیاً. ہلاک بمعنى مقتل، درجنوں زخمی. إصابة العشرات بجروح. فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية: مقتل 47 جنديا من الحلفاء أو من قوات الحلفاء، بينهم 22 أمريكيا، وإصابة العشرات بجروح. مقتل 47 جنديا من قوات الحلفاء، بينهم 22 أمريكيا، وإصابة العشرات بجروح. نتقدم إلى الجملة الثانية. گزشتہ 10 سالوں کے دوران طالبان کے کابل پر بڑے حملے میں اتحادی افواج کا بھاری جانی و مالی نقصان، صدارتی محل پر بھی حملہ، کرزئی محفوظ مقام پر منتقل. گزشتہ 10 سال، 10 سنوات الماضية، دوران، خلال، اثناء، غضون، هذه الكلمات تستعمل. طالبان کے حرکت طالبان کابل، بڑا حملہ، کبرى ہجمات یعنی احدى کبرى ہجمات، اتحادی افواج کا، اتحادی افواج قوات الحلفاء. الحلفاء ايضا يمكن نقول بھاری جانی و بھاری. فادح بمعنى بھاری، بہت زیادہ، او خسائر يعني فادحة، خسائر ضخمة، يمكن أن نستعمل هذه الكلمات. جاني ومالي نقصان، جاني يعني نقول نقصان، خسائر بھاری فادح، خسائر فادحة في الأرواح جاني، اور مالی فی الممتلکات، صدارتی محل پر بھی حملہ. صدارتی محل قصر الرئاسہ، حملہ، ہجوم او ہجمہ. کرزئی محفوظ مقام پر منتقل. کرزئی هذا هو رئيس أفغانستان
ومنتقل هنا انتقال، محفوظ مقام مكان آمن. الآن أترجم لكم سلسا على مستوى الجرائد العربية إن شاء الله. يتكبد الحلفاء خسائر فادحة في الأرواح والممتلكات بإحدى كبرى هجمات طالبان خلال 10 سنوات الماضية، كما تعرض قصر الرئاسة للهجمات وتم انتقال الرئيس كارزاي إلى مكان آمن. يتكبد الحلفاء خسائر فادحة في الأرواح والممتلكات بإحدى كبرى هجمات طالبان خلال 10 سنوات الماضية، كما تعرض قصر الرئاسة للهجمات وتم انتقال الرئيس كارزاي إلى مكان آمن. نتقدم من الجملة الثالثة. کابل شہر پر 3 اطراف سے حملہ کیا گیا. نیٹو ہیڈ کوارٹر سمیت اہم عمارتیں 18 گھنٹے تک طالبان کے محاصرے میں رہے. طالبان ترجمہ. کابل شہر مدینہ کابل 3 الاطراف الثلاث او جہات الثلاث افضل من جہات الثلاث حملہ کیا گیا. ہوجیمہ. نیٹو ہیڈ کوارٹر، نیٹو بمعنی حلف الناتو، ہیڈ کوارٹر مقر حلف الناتو. اہم عمارتیں المبانی، اہم المبانی، اہم عمارتیں 18 گھنٹے. لمدت 18 ساعة. طالبان محاصرة. المحاصرة نفس الفعل يستعمل في العربية أيضا، حاصر يحاصر محاصرة. طالبان ترجمة. المتحدث باسم طالبان أو الناطق باسم طالبان. أترجم على مستوى الجرائد العربية. أكد المتحدث أو الناطق باسم طالبان إن مدينة كابول هوجمت من جهات 3 وحاصرت طالبان مقر حلف الناتو وأهم المباني المجاورة لمدة 18 ساعة. أكد المتحدث أو الناطق باسم طالبان إن مدينة كابول هوجمت من جهات 3 وحاصرت طالبان مقر حلف الناتو وأهم المباني المجاورة لمدة 18 ساعة. نتقدم إلى الجملة الرابعة. افغان حکومت کا تمام حملہ آور مارنے کا دعویٰ. افغان حکومت الحکومہ الافغانیہ تمام حملہ کرنے والے، المہاجمون تمام کافہ مارنے کا دعویٰ، قتل دعویٰ الادعاء
أو ادعى من هذا الفعل يستعمل. فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية: الحكومة الأفغانية تدعي بقتل كافة المهاجمين. الجملہ الخامسہ: کراچی بندرگاہ کلیئرنس کے منتظر 5000 سے زائد کنٹینرز چیک کرنے کا حکم۔ کراچی بندرگاہ مینا کراچی، کلیئرنس بمعنی الاذن، منتظر تنتظر 5000 سے زائد اکثر من 5000 کنٹینرز، حاویہ چیک کرنے کا حکم، امر بتفتیش او اوامر بتفتیش۔ فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية: ميناء كراتشي أوامر بتفتيش أكثر من 5000 حاوية تنتظر الإذن۔ ميناء كراتشي أوامر بتفتيش أكثر من 5000 حاوية تنتظر الإذن۔ جنگی مقاصد کے لیے استعمال ہونے والی گاڑیوں اور اسلحے کو آف لوڈ کر دیا جائے۔ حکم نامہ۔ جنگی مقاصد یعنی اہداف الحرب، استعمال ہونے والی المستعمل گاڑیاں، السيارات المستعملة لتحقق أهداف الحرب. هذا أيضا يمكن أن نقول، لكن هذا يكون ترجمة اللفظية، ترجمة تحت اللفظ. اسلحہ آف لوڈ کرنا، تفریغ. حکم نامہ بمعنی اوامر، جنگی مقاصد کے لیے استعمال ہونے والی گاڑیاں. فنظرا إلى أن نترجم حرفيا فنقول السيارات المستعملة لتحقق أهداف الحرب، ولكن هنا نقول السيارات العسكرية. فالسيارات العسكرية هذه الكلمة انہا تؤدی هذا المفہوم الکامل، جنگی مقاصد کے لیے استعمال ہونے والی گاڑیاں یا السیارات العسکریہ فقط. اسلحہ آف لوڈ کرنا بمعنی تفریغ. حکم نامہ بمعنی اوامر. فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية: اوامر بتفريغ السيارات العسکریہ والاسلحہ. نیٹو سپلائی کو عوامی طاقت سے روکیں گے. دفاع پاکستان کونسل. نیٹو كما مضت هذه الكلمة، حلف الناتو. سپلائی هذه الكلمة مضت في الدرس الأول. امدادات، عوامی طاقت. قوة الشعب، شعب بمعنی عوام، طاقت قوة، بقوة الشعب روکیں گے. نوقف، اوقف یوقف، ایقاف بمعنی روکنا. دفاع پاکستان کونسل. مجلس او هيئة دفاع باکستان. فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية: هيئة دفاع او مجلس دفاع باکستان أكدت سنوقف إمدادات حلف الناتو بقوة الشعب. هيئة دفاع باکستان أو مجلس دفاع باکستان أكدت سنوقف امدادات حلف الناتو بقوة الشعب. ننتقل إلى الجملة التالية: نیٹو سپلائی لائن کی بحالی شکست خوردہ امریکہ کو آکسیجن فراہم کرنے کے مترادف ہے. مولانا سمیع الحق.
نیٹو سپلائی لائن کی بحالی. سپلائی امداد، نیٹو حلف الناتو لائن، طریق او خط، بحالی، اعاد یعید اعادتاً بحال کرنا. شکست خوردہ امریکہ، الامریکہ المنہزمہ، آکسیجن فراہم کرنا، زود یزود تزوید بمعنی فراہم کرنا. فمولانا سمیع الحق، مولانا لا تستعمل بالعربية، فهنا بالعربية مثابة هذه الألقابات تستعمل مثلا فضيلة الشيخ أو الشيخ أو مثل هذه الكلمات، فهنا نقول فضيلة الشيخ السميع الحق هو الشيخ السميع الحق. فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية قال الشيخ أو أكد الشيخ السميع الحق إن إعادة فتح طرق إمدادات حلف الناتو تمثل تزويد أمريكا المنهزمة بالأكسجين. قال أو أكد الشيخ سميع الحق إن إعادة فتح طرق إمدادات حلف الناتو تمثل تزويد أمريكا المنهزمة بالأكسجين. الجملہ التالیہ امداد کی نگرانی کے لیے امریکی کمپنی کو $71 ملین کا ٹھیکہ. امداد بمعنى المساعدة، فسپلائی بالعربية امداد، وامداد ما نقوله بالأردية معناه بالعربية المساعدة. المساعدة نگرانی بمعنى المراقبة. امریکی کمپنی شرکہ الامریکیہ $71 ملین 71 مليون ٹھیکہ بمعنى صفقة. فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية صفقة مع شركة أمريكية يقدر ثمنها $71 مليون لمراقبة المساعدات، امداد کی نگرانی کے لیے. صفقة مع شركة أمريكية يقدر ثمنها، جس کی قیمت کا اندازہ لگایا جاتا ہے $71 مليون لمراقبة المساعدات. الجملہ الأخيرة ثم ننتهي من الدرس انشاءاللہ. کمپنی مطلوبہ نتائج کے حصول کا جائزہ لے گی، وسائل کے ضیاع، فراڈ اور کرپشن پر نظر رکھے گی. کمپنی الشرکہ مطلوبہ نتائج. الاہداف المرسومہ بمعنى مطلوبہ نتائج، حصول بمعنى التحقق، جائزہ لینا، القیام بالدراسہ کسی چیز کا جائزہ لینا، وسائل کا ضیاع بمعنى اہدار، وسائل بمعنى موارد، اہدار الموارد، فراڈ، الغش، کرپشن، الفساد، نظر رکھنا، المراقبہ نگرانی کرنا. فنقول عند الترجمة على مستوى الجرائد العربية وتقوم الشركة بدراسة عن تحقق الأهداف المرسومة كما تقوم بمراقبة
حالات إهدار الموارد والغش والفساد. وتقوم الشركة بدراسة عن تحقق الأهداف المرسومة، كما تقوم بمراقبة حالات إهدار الموارد والغش والفساد. أرجو أنكم فهمتم هذا الدرس بكامله. والآن أستأذنكم. قبل أن أستأذنكم أرجو منكم نشر هذا المقطع على نطاق واسع، ولا تنسوا أن 4 أشياء تحيي دار العروبة ولا يمكن إلا بمساعدتكم، وهي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ومشاركة الفيديو مع غيركم، والضغط على زر الإعجاب تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله. إلى اللقاء. دمتم ممتعين ودمتن ممتعات.